دونك دابا سالينا من 6 اوكتا. دابا نمشيو 6 تيترا. 6 تيترا لا مي واسهل حاجه هو 6 تيترا ديال هذا. هذا كاينين في 6 تيترا في سي اف سي كاينين جوج الحالات. غتعرف هاد جوج الحالات سالينا. 6 تيترا عمرو غي سميتو غتدهسر منه ولا شي حاجه. الوغ دابا شنديرو 6 تيترا قلت لك جوج حالات، وهذا كاين جوج حالات. التمرين كيحكمك، ماشي انت كتبدا ولا التمرين كيحكمك. الا قال لك 6 تيترا وسكت غدير ليه هاد الطريقه. الا قال لك 6 تيترا ولا قال لك هاد 6 تيترا لا مواتي ديال 6 تيترا غدير ليه هاد الطريقه. بسيطه وسهل. حنا شنديرو؟ حنايا غنديرو 6 تيترا ديالنا العادي وغندير سهم لتحت ونقول لك ها 6 تيترا لا مواتي. هادشي اللي غندير معاك دابا هو هذا. لا ميمش بلا ما نعطل عاوتاني بالرسم وهكا. غنستعن بهذا وغنقادوها بليدي صافي. اسمحوا لي نتوما ما تقادوش بليدكم، كادو مسطره بمثال. ديما البارامتر ديالنا ديال الكوبيك حنا ديما نذكرهم هو ا ايكال بي ايكال سي، و الفا ايكال بيتا ايكال غاما ايكال 90 درجه. هذه ما عمرك تنساها واش ديما كتكون في التمرين. الوغ دابا حنايا دابا كنحطو لا كوبيك ديالنا ا فاس سونطري سي اف سي. سمحوا لي الرسم عشان هكا. هذا هكا هذا هكا هكا هكا. صافي مزيان. دونك نحطو حنايا لي زاتوم ديالنا العاديين. ها هو كنوريك انا كيفاش الطريقه ديال الخدمه. ما الرسم رسمو نتايا مزيان مقاد علاش يبان لك كلشي. دونك هاد الجوج خاصين جوج ها هما. الو دونك 6 اوكتا سالينا منه. دابا 6 تيترا. 6 تيترا قلت لك دابا نخدمو حلال عاديه بحال نقول لك كيفاش تلقى 6 اوكتا يا ربي لا مواتي ديال 6 تيترا. الوغ دابا حنايا كيفاش عندنا حنايا هادي زيرو. حنا الزيد ديال زيرو ان دومي ان. عقل معايا قلنا زيرو ان دومي ان. و 6 تيترا في كوبيك كيقول لك خاص تقسموه على 4 تيترا على 4. حنا نقسموه على 4. دونك هذا قلنا حنايا ان دومي هذا بحال هكا نقسموه هذا هكا. ها هو ندير لك في ستيلو خضر نقسمو بحال هكا هنا على 4. اسمحوا لي على الرسم والله. هو دابا سالينا الرسم ديالنا. هو اسمحوا لي على الرسم. حنا غنشدو الحمار نقول لكم كيفاش ترسموا 6 تيترا. ديما قلت لك اودي 6 تيترا خاصك تقسم الكيوبيك على 4. هذا اوبليغاتوار في 6 تيترا. يكون 1 على 4 على 4. هذا 2 على 4 3 على 4. هذا 4 على 4 هي 1. هنا 0. وها 2 على 4 شحال هي ان دومي. دونك قسمنا. حنا قلنا لك ديما 6 تيترا كيكون في 1 على 4 و 3 على 4. هاك 6 تيترا هو هذوك لو بتي كوبيك في الوسط ديالو كيكون واحد لاطوم. هذاك هو كنسميوه حنايا لي تيترا. هذاك التيترا ديالنا هذاك الهرم ديالنا هو هذا. الى زينا هاد ان دومي هاد ان دومي هاد ان دومي هذا الى زيناه هذا هو. نجيو هذا نقسمو هاد الطن. حنا نزو حناها هذا. الى زين هذا هو هذا بتي كيبيك ان دومي. سمحوا لي على الرسم. هذا هو هذا بتي كيبيك ان دومي ديال ان دومي سي و ان دومي بي و ان دومي ا. الى جبنا هو هذا هو. ولكن ها هو هاد لاطوم هي هادي وهاد لاطوم هادي هي اللي مقابله معاه وهاد لاطوم هي هادي وهاد لاطوم ها هو حنا هكا. هاد لاطوم هي هادي. الوغ 6 تيترا ديالنا
كيفاش كنعمرهم هنا هما هما سي تيتر، هما سي تيتر، هما سي تيتر ديال كيبيك غازون. هو الى زين هذا هو لا مواشي لا مواشي لا مواشي. دونك ساهل وبسيط. الوغ دابا فين غنمشيو لي كوردوني تا هو ديالو نيت ديال كوردوني غدوي ديال سي تيتر. كيفاش كنخرجوا لي سي تيتر؟ ديما كنقول لك واحد الطريقه، خاصك ديرها ديما. هادي غتفيكسي زيد ديالك وتخدم عادي. دابا غنفيكسيو زيد وهكا الطبقه الاولى والطبقه الثانيه. علاش؟ ها هي الطبقه الاولى هي هادي ديال انكار، ها هو حنايا بروميير هادي فاش انكار، ها هو زيد ايكالا انكار. ديما نفيكسوها زيد. هذاك الشيء يبان الخدمه ديالك ساهله. طبقه 2 ها هي الطبقه 2 فاش خدامين طبقه 2 خدامين سيدي زيد ايكالا 3 سور 4. ها هي. الوغ ديالنا حنا دابا يبغينا نخرجوا لي كوردوني غيدوي ديالنا. هادو الكوردوني غيدوي كيفاش نخرجوهم؟ ها هو نبداو من هنا. انكار ديالنا هو لا زيد ديالنا. غنبداو هذا هكا. شحال نقسم هاد الدرع؟ ها هو ان دومي وها ان دومي. ولكن شحال نقسم دابا ولا دابا؟ ها الا شتي معايا مزيان نقسم على ان كار. هذا ان كار، دو كار، 3 كار، 4 سو 4 هي 1. دونك هذا 0 وهذا ان كار وهذا 2 كار وهذا 3 كار وهذا 4 كار هو 1. عالم معايا مزيان. 1 كار 2 sur 4 3 sur 4 4 sur 4 هو 1. هاكا هنا هادو هما اللي غنحتاجو دابا باش تعرفوا كيفاش تخرجوا لي كوردوني ديالكم. الوغ دابا عندنا حنايا دابا هادي شحال هي؟ ها هي اكس ديالك 1 كار و y 1 كار. ها هي. علاش؟ ها هي دابا نديرها لك عاوتاني هنا. شحال قلنا هنايا؟ قلنا 1 كار، هنايا 2 كار، هنايا 3 كار، هنا 4 سو 4 هو 1 في بي. الو واش قلنا حنايا؟ قلنا 1 كار في اكس في اكريك 1 كار وفي زد فيكسينا هو 1 كار. هاكا غنمشيو للثاني، غنمشيو لهادي، غنمشيو لهادي حسن. شحال اكس ديالنا حنايا؟ اكس ها هو 3 ها هو شحال 3 سور 4 ها هو. زيد ديالنا فيكسي حنا زيد ما مهمناش، ها هو فيكسيناه حنايا. ها هو 3 كار في اكس شحال ها هو يهبط هنا 1 كار في بي وفي زد ديالنا هو 1 كار اللي خلينا. ها هو هادو خلينا. غنمشيو لهادو عاوتاني. شحال عندك؟ عندك هادي شحال عندك؟ ها هي هبطت هكا هنا تعطينا 1 كار في اكس. ها هي ياك. وشحال في إكريك؟ ها هي 3 سور 4 و زد ديالنا فيكسي هو 1 كار. غنجيو هنا عاوتاني اكس ديالنا شحال هي 3 كار. ها هو إلا هبطنا هنايا هو 3 كار. وشحال إكريك ديالنا هو 3 كار. ها هو. وشحال زد ديالنا فيكسي هو 1 كار. سالينا دابا من الطاب الاولاني، من البلون الاولاني ديال زد إيكالا 1 كار هو 1. دابا نمشيو زد إيكالا 3 كار. هاد البلون ديال سي تيتر حنا كنحطو لي كوردوني ديال سي تيتر. الوغ عاوتاني حنايا هكا غنبداو. شحال هادي؟ لا ميم شوز حتى هو تقسم. ها هو شحال هادي؟ هو 1 كار. شحال هادي؟ هي 1 كار. وشحال زد ديالنا فيكسي هو سمحوا لي هنايا 1 كار 1 كار هنا 3 كار. الا جيت هكا نقول لك هادو هما هادو، ولكن شكون مغير زيد. ولكن حنايا غنخرجوهم. كيفاش نخرجوهم؟ باش نتعاودوا كيفاش نخرجوهم. شحال هادي؟ هي 3 كار. شحال هادي؟ هنا 1 كار. وشحال هادي زيد 3 كار. فيكسينا زيد حنا فيكسي زيد. هذا شحال 1 كار. ها هو. شحال إكاك ديالو 3 كار. وشحال زيد ديالو 3 كار. الا جينا عاوتاني هنايا
هذا شحال هذا 3 كار، شحال زيد الكريك ديالو ها هو 3 كار، وشحال زيد ديالو الفوق فيكسيناه هو 3 كار. الو ها هما هادو هما لي كوردوني جينيرال. حنا مثلا مازال ما عرفناش بلي هادو كوردوني غادي، ولكن غنديرو القضيه نفس هذيك ديال اكس و ايكغيك محصوره بزيرو وواحد قطعا. دونك هذا محصور محصور مزيان مزيان، ها هو الاولاني بان كوردوني غير هذا تا هو. دونك كاملين محصورين بين زيرو وهذا، دونك هادو كاملين هما كوردوني غير واحد ديال 7 تي 3. فهمتو مزيان؟ الوغ دابا حنايا فينا هو الاشكال دابا هنايا؟ الاشكال هو اللي قالك لا مواتي دو 7 تي 3. حنا دابا غنمشيو هنا نديرو حساب هنا، وإلا قالك لا مواتي دو 7 تي 3، قالك ها هي لا مواتي ديال 7 تي 3، هاد لا مواتي هو ديال 7 تي 3. قالك لا مواتي ديال 7 تي 3، دونك 7 تي 3 ديالك ما عامرش كامل، هنا عامر كامل، دابا هنا ما غاتعمروش كامل. كيفاش ما تعمروش كامل؟ حنا عاوتاني غنرسمو وغنرجع لكم.